انا دينا امين، ودي بقت عروسة المولد، بلاستيك وما بتتاكلش. فانا قررت اروح زست واعمل عروسة مولد من قالب من جيلاتين. هبتدي بقلقاس هنحتها واعمل منها عروسة. عروسة المولد اتولدت في مصر وبقالها أكتر من 1000 سنة. في اللي بيقول إن العروسة والفارس هما المعز لدين الله ومراته لما كانوا بيخرجوا في موكب ويحتفلوا بالمولد النبوي. في اللي بيقول إنها اتعملت احتفالا بموسم الجواز لما الحاكم بأمر الله منع الاحتفالات بالجواز إلا في المولد النبوي. دلوقتي هعمل القالب. هدهن العروسة والعلبة بزيت عشان أعرف أخرجها من القالب بعد كده بسهولة. هحط العروسة جوه العلبة في النص بالظبط. بقية الخليط هلونه بلون مختلف. وهدلق بقية الخليط وهدخله يجمد. هقسم القالب نصين وهطلع العروسة وادخله جوه العلبة تاني. انا قررت هعمل عروسة من الشوكولاتة وهحط فيها شوية فولاذ. هسخن شوكولاتة بيضة في الميكروويف على فترات وهحط عليها معلقة زيت عشان اخففها. هصب الشوكولاتة جوه القالب وهحط الفولية وهسيبها لغاية لما تجمد. وكده خلصت العروسة.